أي لغة بتكون مكونة من مجموعة كلمات، وكل كلمة من الكلمات دي بيبقى ليها نوع. يعني الكلمة دي نوعها اسم، ودي فعل مساعد، ودي فعل أساسي، ودي صفة، وده ظرف، وده حرف جر، وهكذا. الأنواع دي اسمها أجزاء الكلام parts of speech. وطبعا كل نوع من الأنواع دي بنستخدمه في الجملة بطريقة معينة. يعني الأسماء مثلا بنستخدمها كفاعل، وبنستخدمها كمفعول به، وبتدخل في تكوين العبارات الاسمية وعبارات الجر. والظروف لها أنواع كتير، وكل نوع بيستخدم في مكان معين في الجملة. يعني هتلاقي بعض الظروف بتستخدم في بداية أو نهاية الجملة، وبعض الظروف بتستخدم في نص الجملة قبل الفعل الأساسي، والبعض الآخر بيجي في نص الجملة بعد الفعل الأساسي. الكلام ده معناه إنك عشان تكون الجملة بطريقة صحيحة لازم تدرس أجزاء الكلام عشان تبقى عارف نوع كل كلمة، هل هي اسم ولا فعل مساعد ولا فعل أساسي ولا صفة ولا ظرف وهكذا. وعلى أساس نوع الكلمة هتعرف إزاي تستخدمها في الجملة بطريقة صحيحة، وده اللي احنا هنتعلمه في الكورس ده. أول جزء من أجزاء الكلام هو الأسماء. هعرفك يعني إيه اسم، وإيه فئات الأسماء التمانية، وكل فئة هتفيدني بإيه، وهشرح لك يعني إيه جنس الاسم، وهوضح لك الأخطاء الشائعة في الموضوع ده. بعد كده هعلمك إزاي تجمع الاسم. بعد كده هندرس تاني جزء من أجزاء الكلام وهو الضمائر. بعض الناس فاكرة إن إحنا عندنا نوعين بس من الضمائر، ضمائر فاعل وضمائر مفعول، وده غلط تماما. إحنا عندنا 8 أنواع من الضمائر. أول نوع هو الضمائر الشخصية، اللي هي ضمائر الفاعل وضمائر المفعول، يعني الاتنين دول أصلا نوع واحد من التمانية. تاني نوع هو ضمائر الملكية. تالت نوع هو الضمائر الانعكاسية والضمائر التوكيدية. رابع نوع ضمائر الإشارة. خامس نوع الضمائر الاستفهامية. سادس نوع الضمائر غير المحددة. سابع نوع الضمائر التبادلية. وأخيرا ضمائر الوصل. هنشرح كل نوع من الأنواع دي بالتفصيل، وتتعلم إزاي بتستخدمه في الجملة، وإيه الأخطاء الشائعة اللي الناس بترتكبها. بعد كده هنشرح تالت جزء من أجزاء الكلام وهو الصفات. هتتعلم أنواع الصفات وإزاي بتستخدم كل نوع في الجملة، وهتتعلم كمان إزاي بتكون صفات المقارنة والتفضيل، وإزاي بتستخدمهم في الجملة وإمتى. بعد كده بنشرح رابع جزء من أجزاء الكلام وهو حروف الجر. هتتعلم الأنواع المختلفة لحروف الجر، وهتدرس كل حرف جر على حدة. يعني مثلا هتدرس حرف الجر in وتعرف استخداماته المختلفة، وتاخد أمثلة كتير على كل استخدام. وكذلك حروف الجر on, at, for, to وهكذا. بعد كده بندخل على أهم وأكبر جزء من أجزاء الكلام وهو الأفعال. في البداية بنقسم الأفعال لنوعين: action verbs أفعال تدل على حركة، و state verbs أفعال تدل على حالة أو وضع معين ثابت. هتتعلم كل نوع على حدة، ونعرف إيه الأزمنة اللي ينفع نستخدمه فيها. وبعد كده بنقسم الأفعال إلى أفعال أساسية وأفعال مساعدة. هتدرس الأفعال الأساسية بأنواعها الثلاثة، وتعرف تكوين الجملة الخاص بكل نوع. وهتدرس الأفعال المساعدة الرئيسية والأفعال المساعدة الناقصة وشبه الناقصة، وتتعلم إزاي بتستخدم كل نوع فيهم في الجملة. بعد كده بنشرح الظروف. هتعرف أنواع الظروف المختلفة وإزاي بنستخدم كل نوع فيهم في الجملة. تطبيق Perfection شارح الجرامر بالكامل، وكل حاجة مشروحة بالعربي وبالإنجليزي، والتطبيق كله ملون، وكل لون بيدل على حاجة معينة. يعني الفاعل بتاع أي جملة هتلاقيه ملون باللون البنفسجي، أي فعل مساعد هتلاقيه ملون باللون الأزرق، أي فعل أساسي هتلاقيه ملون باللون الأحمر الغامق. لو في أي إضافات للفعل الأساسي زي ال ing أو ed وهكذا هتلاقيها ملونة باللون الأحمر الفاتح عشان تاخد بالك منها. المفعول به هتلاقيه ملون باللون الأخضر. أي ظرف اللي هو الادفيرب هتلاقيه ملون باللون البرتقالي، وهكذا. الألوان دي هتسهل عليك جدا، وهتخليك فاهم كل كلمة شغالة إيه في الجملة. بعد ما تخلص الكورس ده هتبقى متقن لأجزاء الكلام، وبكده هتكون مؤهل للكورس القادم اللي بنعلمك فيه إزاي تكون الجملة، وبنشرح فيه الأزمنة واستخداماتها المختلفة، وفي الآخر بنعمل مقارنة ما بين الأزمنة. لو حابب تشوف عرض شامل للمحتوى بتاعنا وطريقة الشرح وإزاي هنخليك تتكلم إنجليزي بطلاقة، بإمكانك تشوف المحاضرة المجانية الموجودة على الموقع بتاعنا perfectioncourses.com، أو من خلال التطبيق بتاعنا Perfection.